يلا بويا طب عمكم الزلزال الدير الخبير دافع صوص خواتكم بالتفجير اكل على طياز امهاتكم الجرجير. بويا هاي الكسرة الطيازة ولد الطيازة نص الدير ونمر الشوايه. تعال ولك ابن العيرة نص الدير اليوم تنايش انا واختك وصعدها على الماطور يكرم الله دافع كل سعير الثور. تنايش ويا خواتك بحديقة الزهور وابوك على عير يدور ولعن ابوك لابو الامبراطور. تعال ولك انت الطيز الثاني نمر الشوايه ابن ام العيور اليوم تنايش انا وخواتك يكرم الله لا طالع منكم السخط والبخور. ابن ام العيور اليوم تنايش انا واختك وشوفه كل انواع الطيور يكرم الله لا فنش طيزه بالسيفور. ولك ابن ام العيورة لا انيك امك ابن القعب ولعن ابوك لابو حتى ليخور. الله بلاوي. يلا ديك حاب خواتكم تتلزق بعيري اشلح النابات تنشلع. ولد ام العيوره.